السلام عليكم، مرحبا بكم الناس ال JSK. اسمعوا تصريحات وقاسي، قال لكم الان راح نوليو لل championnat، تحضيراتنا واهتمامنا يولي لل championnat. المهم قال لكم رانا تأهلنا، دوك نعطيكم تسمعوه. المهم برشلونة ريال مدريد، ريال مدريد يسحق برشلونة بثلاثية مقابل هدف واحد. مبروك لعشاق ريال مدريد، استمتعنا كرويا هذه الأمسية. المهم like الفيديو، abonnez في القناة، وتركوا لنا تعليق، واسمعوا أوقاسي ماذا قال. la qualification هاكي امك ثوالم دو سهل، الحمد لله. شغل ال match aller نكونفيرمي، est-ce que ثورا هذا ال match retour قرانا نكونفيرمي la victoire هاكي. voilà، في العرض سهل امك ثوالم نزرب لي ال match ديال parce que نلعب contre très très bonne équipe، لعب مليح au ballon، déjà même دينا شغل كرين des occasions، لعب المليح. نزرب لي الماتش كينا، نزرب لي الماتش ديال وعر اللي تسالي سهل. voilà، انا déjà نبريباريت bien، الحمد لله. déjà مثوالم déjà ساكينا نكشمد la place et tout، الحمد لله. ماركا premier but ني، mais après شويه les dernières minutes ما غيفاوني سيروج نوغال شويه difficulté. الحمد لله، مثوالم الحمد لله، qualification هاكي c'est l'essentiel. non زعما دينا ماشي ولا غير ال doute، parce que شبع ربي ثوري ال doute ني داين شغل يكس après les victoires ملي يخدم championnat كل victoire كي coupe et بسمي c'est coupe la ligue كي الحمد لله. لا ندوتي mais juste كان مي غيفاونا شنو ما carton rouge ني شغل quand même ما تحصل شويه نهار شويه en difficulté، parce que quand même ما تلعب à 10 c'est pas facile، et avec la fatigue dans les dernières minutes ني نشتاقي غير جن نريكولي. الحمد لله نجي bien ال match، الحمد لله. bien sûr زعما كينا les matchs كينا غاجن مليح 100% la confiance. voilà، ثورا l'essentiel شغل دايم اني لاق نخميف ثورا نتشو شويه la coupe كينا نقول ان شاء الله ثورا نساع الماتش الجمعه ان شاء الله ال championnat، ان شاء الله نغالا نبريباري bien، mais la victoire كاع تجيب bien sûr شغل ال moral bien et tout. voilà، ثاني نغال تيزي وزون préparer ال match ال championnat ان شاء الله، ان شاء الله نكمل طونسات ديال l'amical. انا نعطيكم صحه parce que toujours derrière ال groupe. voilà، سنا نكمل كان كاينه وكون يدم في كل من زمان باش نفرح bien sûr.